السلام عليكم. هذيك كسيدة غير هادشي اللي شفت انايا غير اليوم، البارح واليوم في نفس البلاصة، جوج كسايد الله يحفظ في نفس البلاصة ونفس السيارات، نفس السيارات. سبق لي في واحد الفيديو وجهت واحد الرسالة لصحاب كليو quatre، راكم كتفرعنوا بزاف، راه كيحسب لكم واش الطوموبيل كتمشي بوحدها، راه كيحسبكم واش راكم خارجين عن الخطر، ديك السرعات باش كتمشيو وديك قلة الاداب اللي كان اللي فيكم ما كتخليوش بنادم يدوز، كيبقى غادي واحد بشوية وتتكلاكسونيو عليه شوية تدوبلوه كاع اليمين وتهزو يديكم. بدي اتقوا الله، راه هادشي راه ماشي هو هذاك. ها انتم كتشوفوا كليو quatre، جوج ديال الكليو quatre، وحده البارح وحده اليوم، هادي ديال اليوم مع واحد كونغو 100%. والكليو quatre هو اللي ما وقفش، لان باينة على حساب الضربات الاخرى على اليسار ديالها. donc في هذا ال rond-point هذا، لان الاغلبية ما كيعرفش واش الاسبقيه لهذاك اللي في ال rond-point ولا الاسبقيه ليه، ولكن كينساو بان واحد الجهة فيها stop. donc هذيك الجهة اللي فيها stop حسب خاص صحاب stop يحبسوا حتى كتخوى الطريق. هذا هو القانون ديال stop، وقف حتى تخوى الطريق عاد دوز. ملي كتقلع الوسط ديال الطريق وشفتي شي واحد جاي على اليمين ديالك خصك توقف وتخليه يدوز. هذاك راه ماشي rond-point، هذاك راه شبه croisement. الله يهديهم حتى هما يحيدوا كاع داك ال poteau اللي تما ويخليو عباد الله راه تيتسبوا حتى هما في هذا المجلس البلدي كيتسبب في هذا الكسيد في الحقيقة، لان هذاك ماشي rond-point والناس كيحسبوه rond-point، وما خصوصا اللي ماشي ما ساكنش هنايا ما عارفش القاعدة ديالو. ولكن واخا هكاك كنرد اللومه انايا لهاد الناس هادو، ما كاين احترام ديال قانون السير، ما كاين احترام ديال بنادم، ما كاين احترام ديال الانسانية، ما كاين حتى شي حاجة. انسان غير كيركب في الطوموبيل وكيحسبوا راه. وكنوجه عاوتاني رسالة واحدة اخرى كاع هاد صحاب كاع السيارات اللي عندهم صندوق دايرين بحال الكونغو commercial كيتسمى، ولا هاد الناس هادو حتى هما راه الله يهديهم راه ما كيحترموش الطريق، راه كيمشيو بسرعة اكثر من اللي في البلاكه، راه ما كيحترموش الناس اللي غاديين قدامهم. ملي كيبقى واحد مثلا تيلقى واحد الصف الناس كتسناهم كيدوبلوك في الحرف الجاد اليمين في الحرف ديال الطريق كينوضوا عليك الغبرة، او لا كيدوبلوك واخا يكون الطريق عامرة تيبقاو غاديين حتى لقدام عاد باش تيديروا ال signal باش كيدخلوا في الصف. وهذا الشيء راه ما خدامش، وهذا الشيء راه غير قانوني. الله يهديكم الله يهديكم، هذا الشيء هذا راه غيدي غير شي نهار الله يحفظه غتوقع شي موت هنايا، لان هذا الشيء هذا راه ولا بزاف. خصوصا اصحاب الكليو quatre ردوا بالكم، وصحاب les كونغو وداك ال partenaire وما شابهها ردوا بالكم، هذا الشيء هذا اللي كديروا راه ماشي هو هذاك. السلام عليكم.